ازيكم يا حبايب قلبي؟ قبل ما نبدأ حلقتنا ما تنسوش تصلوا على النبي. وبعد ما ايهم وليليان راحوا المطعم وكلوا، رجعوا على البيت. واول ما ليليان نزلت من العربية قعدت تبص للبيت برهبة شديدة. كان جواها شعور من الخوف، فهي مش فاكرة اي حاجة، بس كان جواها شعور بيقول ان هي عاشت في البيت ده. واتفزعت ساعة ما لقت ادهم بينادي عليها وبقول لها بتعجب: ليليان، في حاجة؟ هو هو انا كنت عايشة هنا؟ كانت ليليان بتسأل بتوتر. أيها اندهش وقال لها: آه، ليه؟ أصل أنا إحساسي إن أنا عارفة المكان ده. كانت ليليان بتتكلم بهدوء، أما أيهم قال لها وهو متفهم حالتها: هتفتكري كل حاجة، ما تقلقيش. طبيعي إنك تحسي إنك عارفة المكان ده، علشان انت كنت عايشة هنا، وكنت على طول بتنزلي الجنينة بتسقي الزرع بدل الجناين. هو أنا كنت بعمل كده؟ كانت ليليان بتسأل وهي متعجبة، أما أيهم أكد لها وقال لها: ويلا بقى زمانهم مستنيينا جوه. دخل أيهم وليليان القصر، وأول ما دخل أيهم وليليان من باب القصر نجية شافته وجريت عليهم علشان تحضن بنتها. بس ليليان اتفزعت وخافت منها واستخبت ورا أيهم. وهنا نجية قالت بحزن: فايه يا بنايتي؟ هو هو حضرتك عايزة تعملي ايه؟ انت وحشتيني قوي يا بنايتي، وكنت هحضنك. طب لو سمحتي، انا حقيقي مش فاكره حاجه، ممكن مش تضغطي عليا لان انا اصلا خايف. كانت ليليان بتتكلم بتوتر وخوف، اما نجيه حزنت جدا وقالت لها بحزن: ماشي يا بنايتي. ودخلت ليليان وايها ونجيه الصالون، مكان ما الكل كان قاعدين. نجيه كانت حزينه جدا، اما ليليان كانت خايفه من الكل وبتستخبى في ايها. والكل كان فرحان وسلم على ليليان. وهنا لاحظ ايهم إن نجية مشيت وهي زعلانة. راحت على المطبخ، بص لليان وقال لها بصوت واطي: ليليان، دي تبقى والدتك، وهي كانت تعبانة طول ما انت في الغيبوبة، ما كانش ينفع اللي انت عملتيه ده. ليليان ردت عليه بصوت واطي بتعجب وحزن وقالت: يعني دي مامتي بجد؟ اه، روحي انت سلمي عليها وصالحيها علشان هي زعلت جدا. لا. كانت ليليان بتتكلم بخوف شديد، اما ايه لاحظ الخوف ده وحب يطمنها وقال لها: ما تقلقيش يا ليلو، محدش هيعملك حاجة، وبعدين ما انا معاك اهو. ماشي، بس تعالى معايا. اخد ايهم لليان من ايديها ودخل بيها المطبخ. ليان اول ما دخل لقت نجية عمالة تحضر الاكل وهي عمالة تعيط بحرقة. بصت لايهم بحزن، وايهم همس لها وقال لها: شفتي؟ يلا روحي بقى. لحظة نجية قدوم لليان. نجية بقلق وحزن قالت لها: عايزة حاجة يا بنايتي؟ انا انا اسفه على اللي قلتهولك بره، بس حقيقي انا مش قادره افتكر اي حاجه، ما تزعليش مني. كانت ليليان بتتكلم بخجل، اما نجيه كانت سعيده جدا وقالت لها بفرحه: محدش بيزعل من ضنايا بنايتي، ربنا يتمم شفاكي على خير. شكرا. كانت ليليان بتتكلم بارتباك، اما نجيه ما حبتش تضغط عليها مره اخرى او تحضنها او تقبلها، وقالت لها بهدوء: اطلع غير هدوم عقبال ما اغرف لك الوكل. ما تتعبيش نفسك يا طنط، انا وليليان اكلنا في الطريق. لا يا ولدي، ده انا عامله لها شويه شوربه هتاكل صوابعها وراهم. خليها تطلع تغير بس، وانا هبعت دعاء بيهم. ماشي، يلا يا ليليان. طلعت ليليان مع ايهم للطابق الخاص بيه. كانت حاسه برهبه شديده وخوف مش عارفه مصدره ايه. فتح ايهم الباب ودخل. بصت ليليان لارجاء الغرفه، فهي حاسه بشيء غريب، وبصت لايهم وقالت بهدوء وخوف: هي دي اوضتي؟ لا، اوضتنا. يعني ايه؟ كانت ليليان بتتكلم بتوتر وخوف. ايهم ضحك وقال لها: احنا متجوزين يا ليلي، فطبيعي ننام في اوضه واحده. بس انا مش فاكره حاجه. ما تقلقيش يا حبيبتي، انت هتنامي على السرير وانا هنام على الكنبه او حتى على الارض لغايه ما ربنا يحلها. طب ما تنام في اوضه تانية واسيب مراتي لوحدها؟ ما ينفعش طبعا. بصي يا حبيبتي، الحمام وراك اهو، والهدوم في الدولاب. خدي هدوم وادخلي خدي الشاور عقبال ما دعاء تجيب لك الاكل. ماشي. دخلت ليليان الحمام، اما ايهم بص للحمام وهي بتقفله وقال:
انا هتمرمط معاك يا ليلي، بس كله يهون علشاني وعلشان انا استاهل كده. يا رب حلها من عندك. اما بعد شويه عند ليليان، بعد ما خدت دش، كانت بتبص على ظهرها وهي بتلبس بتعج، وبتقول: ايه العلامات اللي على ظهري دي؟ زي ما يكون علامات حد ضاربني. انا هطلع واساله، اكيد هو عارف. لا، بس افرض طلع مش عارف وقال لي انت بتقولي على ايه، وقال لي كمان ممكن يقول لي وريني ظهرك. انا مش عارف انت بتقولي عليه. لا لا، انا مش ممكن اعمل كده واوريله ظهر. انا هساله بس، ولو قال لي وريني ظهرك انا مش هوافق ابدا. اما عند ايها، كانت دعاء جابت الاكل، وكان قاعد يفتكر شويه ذكريات بينه وبين والدته. وهنا لاحظ ايها ان ليليان اتاخرت قوي في الحمام، فنادى عليها بقلق وقال: ليليان، انت كويسه؟ ردت ليليان من جوه وقالت: اه، انا هخرج اهو. رد ايهم بهدوء وقال لها: ماشي يا حبيبتي. وبعد شويه خرجت ليليان وهي لابسه بيجامه بيتي، كانت جميله فيها جدا. وهنا سرح فيها ايهم شويه، وبعدين قال لها: اقعدي يا ليلو. قعدت ليليان على السرير زي ما قال لها، وايهم قرب منها. ليليان ساعتها قالت بخوف: انت هتعمل ايه؟ هسرح لك شعرك يا ليلو، ومش عايز اي اعتراض. وبعد حوالي نص ساعة كان أيها مسرح شعر ليليان، وليليان جاب لها الأكل، وأكلت شوية أكل من والدتها عددته. وأيهم بعد ما خلص شال الأكل وقعد جنبها وقال لها بهدوء: ليليان حبيبتي، نامي شوية وأنا هنزل أعمل كام حاجة كده وأطلعلك. أنا كنت عايزة أسألك على حاجة. دعاء كانت بتتكلم بتوتر، أما أيهم انصدم وما ردش عليها. دعاء بقلق أكبر قالت: إيه يا أيهم، في حاجة؟ ها؟ لا، مفيش حاجة. طب قولي، ايه العلامات دي وايه السبب فيها؟ ايهم قعد يلعن في نفسه في سره، فهو السبب في ذلك، ولكن ازاي هيخبرها ان هو السبب في تلك العلامات؟ قعد يفكر كتير جدا لحد ما خرج من كل الافكار على رن تليفونه، وكان باسم امجد. اتنهد وقال: الو. رد امجد عليه بهدوء وقال له: ايه يا ابني، طلعت ما نزلتش تاني ليه؟ تعالى، انا تحت عايزك. حاضر يا امجد، انا نازل اهو. قفل ايهم مع امجد وقال لليان باعتذار: بص يا ليلو، انا هنزل دلوقتي علشان امجد عايزك، وانت حاولي تنامي وما تفكريش في اي حاجه. ماشي. نزل ايها ولقى امجد قاعد مستنيه في الجنينه بره. راح قعد معاه وقال له بحزن: انت عارف ان انت انقذتني باتصالك ده؟ ازاي يعني؟ لسه علامات الحزام موجوده لحد دلوقتي يا امجد، وشافتها وسالتني ايه دي. ما كنتش عارف ارد اقول ايه. كان أيهم بيتكلم بتعب وحزن، أما أمجد حزن على صديقه وقال له: اهدى يا أيهم، وكل حاجة هتتحل. ولو سألتك تاني قول لها من الحادثة اللي دخلتها غيبوبة، أو حاول تتوه بأي حاجة. أنا كل ما بشوفها عاملة كده ببقى نفسي أموت نفسي قدامها يا أمجد. أنت مش عارف أنا إحساسي إيه وهي بتتحامى فيا من أمها يا أمجد. تتخيل بتتحامى فيا أنا علشان خايفة منهم كلهم. أنا اللي المفروض تخاف مني. من ساعة ما صحيت وأنا كل ما أبصلها بندم أنا إزاي عملت فيها كده. نظرات الكل بتجلدني يا أمجد. بسكتها ليا النهاردة وإحنا رايحين لطنط نجية المطبخ حسستني قد إيه أنا واحد حقير وما استحقش واحدة زيها. اهدى يا صاحبي وما تعملش في نفسك كده. كل حاجة إن شاء الله هتتحل، بس ما تعملش انت في نفسك كده. حسسها بحبك تاني وهي مسيرها هتفتكر. فعلا، مسيرها هتفتكر وارجع وحيد، مش ليا حد غير ابويا وشغلي واختي. انت كنت عايز ايه؟ كان ايهم بيتكلم بتعب، اما امجد اتكلم بيأس وقال له: خلاص يا اخويا، هو انت بعد اللي قلته ده هقول انا حاجة؟ هقول ايه؟ بس قول بس يا ابني، عايز ايه؟ امجد بشجاعة رد عليه وقال له: عايز اخطب اختك بقى يا ايه. انا بقالي 3 شهور مستني، كتير كده والله. ماشي يا عم، تعالى بس بكرة وانا هقول لبابا، وهنحاول ندخل الفرح شوية بدل النكد اللي احنا فيه ده. ايوه بقى، ده ايهم صاحبي. انا هقوم انا بقى عشان انهض اظبط نفسي. سلام يا بص، ما تنساش تكلم ابوك ياض. وبعد ما امجد مشي، ايهم طلع الاوضه تاني ولقى ليليان ماسكه تليفون. عرف ان هو تليفونها، خاف لا يشوف الرسايل
او اي حاجة، فجري عليها وقال لها بقلق: بتعملي ايه يا ليلي؟ هو ده تليفوني؟ اه يا ليلي، تليفوني. انا لقيته هنا على الكومودينو، فتحته ولقيت فيه صور لينا كتير جدا. صور؟ صور ايه؟ بص. قعد ايهم جنب ليليان، وليليان وريته التليفون، وقعدوا يقلبوا في الصور. كانت صور كتيرة جدا ليهم، صور رومانسية وصور مضحكة لما كانوا في الملاهي، وصور جميلة جدا. وهنا ليليان سابت التليفون وبصت له وقالت: احنا كنا فين هنا؟ احنا كنا في شرم. شرم؟ شرم دي فين؟ شرم هنا في مصر. كان بيتكلم بتعب وحزن. أما ليليان كانت حاسة من الصور إن هما بيحبوا بعض، وقالت برقة: شكلنا كنا بنحب بعض قوي. آه. لاحظت ليليان حزن اللي هي مش عارفة إيه مصدره، وقالت له: أوعدك يا أيها لو أنا مش افتكرتك هحبك من جديد. أيها انصدم وقال لها بصدمة: إيه؟ ها؟ ما بقولش حاجة، ما بقولش. كانت ليليان بتتكلم بخجل، أما هو قال لها بحب: قوليها تاني والنبي يا ليلو. أوعدك لو أنا مش افتكرتك هحبك من تاني يا أيها. وأنا بحبك أوي يا ليليان قلبي، أرجوكي سامحيني يا حبيبتي. أسامحك على إيه؟ سامحيني وخلاص. أنا تعبان أوي وحاسس إن جسمي متكسر. هقوم آخد دش واجي. لو عوزت أي حاجة أوضة دعاء أختي بعد 3 أوض من الأوضة دي. ماشي؟ ماشي. ولحد هنا يا أحلى متابعين في الدنيا دي كلها تكون انتهت حلقتنا. تفتكروا معايا ليليان هتعمل ايه؟ ويا ترى هتفتكر ايهم واللي عملوا فيها، ولا لا هتحبه من اول وجديد؟ طب افتكروا لو حبت ايهم تاني ورجعت افتكرت اللي حصل، هتسامحه ولا لا؟ مستنيه رايكم في التعليقات، واتمنى ان الحلقه تكون عجبتكم. واذا عجبتكم لا تنسوني باللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس.